صباح الخير عليكم البنات ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم مطبخ ومنوعات روبي. نتمنى ان شاء الله المحتوى نتاعها يعجبكم ويكون في المستوى يا ربي. اليوم راه عندي روتين خفيف كيما نتاع كل يوم. بغيت نوري لكم هكا مقتطفات من كل حاجه واسم ندير نهاري واسم كيش نفوته. اليوم خملت. كنت خملت صوارحي وسقت بنتي هي الاولى، يعني كي تنيطوايو الدراري تسقدوهم وترضعوهم وتخليهم في بلاصتهم، هذاك هو الصح. وهذيك هي الحاجه الاولى اللي نبدي بها توجور نهاري. هنا البنات بعد ما خملت داري دروك راني نغسل في العطاطا ونمسح في التاقه. راها تدخل لي الغبره بزاف، جوارينا راهم يبنيو. كنت نهار بنهار نغسل العطاطا، بصح هاد الايامات كي راهم يبنيو وليت نغسلها كل يوم. هنا البنات راني مسيقه، هذا وين كملت سياقي. شوفوا هاد المنظر وكي شباب انا انا يقتلني البنات. هذا الدلمعه كي نشوفها نحس بالراحه النفسيه، ما نكذبش عليكم. وهنا كيما راكم تشوفوا خرجت برا للحوش ونوري لكم هاد لي بلونط كنت نسقي فيهم، و ميم طون نوري لكم في الوريدات ولا بلونط اللي راهم عندي دروك. كاين شي وحدين راكو شفتوهم في فيديو سابق. وهذه البنات هاد لاجيتار راه عندي مدتها لي جارتي غير فرع صغير كي كنت راحله. ودروك شوفوا البنات كيش راها كبيره ما شاء الله، وماذا بيا تكبر لي خاطر انا نبغيها بزاف. تعجبني لا كولور تاعها وهي فيها بزاف انواع، وهاد لا كولور هي اللي تعجبني، هي الميور كاينه هي وهذيك تاع كيما تاع القذيفه. هنا راني نوري لكم الفراع اللي نقلعهم. هنا دروك راني قلعتهم، نقلع البنات كاع دوك الوراقي اللي ما يكونوش ملاح، اللي يكونوا صوفر مدبالين مقطعين دي فوا تاكلهم الدوده بلا ما نعباو. هادوك يليق ينقلعوا باش ما يخسروناش البلونط نتاعنا. جابوها لي بالبوكي نتاعها، بصح البنات ما صدقتليش كشغل يبست. الا كنت تشوفوها ديجا بدات فيها الصفوريه. جيت نقلعها وغرست اللي قدامها، من بعد عاود قلت نردها. كي رديتها البنات صدقت لي، وهاوليك راها هما دوك فراع صغار راهم ينوضوا. والله انا الورد يفرحني كي يكون هكا صادق ويخرج لي مليح ويولي يحيا، يدير فيا حاجه ايجابيه، طاقه ايجابيه. على بالي ماشي كامل الناس تبغي الورد، بصح الاراء تختلف، وانا يعجبوني النباتات بزاف ما نكتبش عليكم. والله نحس الحيويه راها في الدار، نحس النشاط سورتو كي يكونوا خضر وما يكونوش يابسين ونكون متخليه فيهم، يعني صافي بليزير. المهم البنات هنا راني نوري لكم في نعناع فطور. شوفوا البنات كي راه صادق لي ما شاء الله. وكاين اللي سقساني على كيفاش نتهلا فيه وكيفاش يصدق لي. البنات انايا في الصيف نسقيه كل يوم، يعني كل حشيه، وفي المشتى نسقيه نهار بنهار وديفوا حتى اليومين. هذا هو البنات. وهاد الوريده تاني هاد البلونط تاني البنات جبتها جديده، تدير كي الجوا تاع الفلفل. شوفوا كيما راكم تشوفوا هذوك الصوفر اللي راني نوريهم لكم. وفي الوقت الحالي هادو هما لي بلونط اللي راهم عندي، ومازال ان شاء الله كل خطره نجيب واحد. هنا البنات كان عندي شويه حوت مخلط زوج انواع. وهنا راني نوري لكم السمك نتاعه، ماشي كبار كبار وماشي صغار، يعني موايا. هنا راني دايره معاهم لي زيبيست، فلفله كحله، فلفل احمر، سنكجبير، شويه كمون وتوم بودر وتوم حبه يعني فص، والملح البنات. خلطتهم معاهم والمعدنوس، نخلطهم وندير شويه زيت في المقله. وديجا المقله نكون مسخنتها من قبل، ونزيد نسخن الزيت غايه باش ما يلصقوليش البلاص، باسكو مانيش دايره الفرينه ولا السميد. اللي عيتهم غير هكاك الحراج، وهما يليق تكون المقله سخونه بزاف باش ما تلصقش. ومن طول البنات كي تحطوهم كامل في المقله عاود حركوهم باش هذيك الجلده نتاعهم ما تلصقش في المقله، سورتو الا ما كانتش عندكم المقله ماشي مليحه تكون تلصق. وهنا البنات اللي بقى لي ما مليزي بيس نتاع الحوت زدت عليه
هكا بصله صغيره مقطعه وقليتهم في هذيك الزيت نتاع الحوت باش تبقى لي ديك النكهه نتاعها كما راكم تشوفوا، ونقص لها ونخليها تكرمل في قاطرها. دروك راها تقلات لي البنات، نزيد عليها حبيبه طوماطيش نكون مربيتها، نزيدها قبل لا تقلى غايه باش عادا نشلل هذوك اللي بقاو لي بلي زيبيس نشللهم في يعني في كاس ماء، ومن بعد عادا نزيدهم على لاصوص. وهنا البنات كما راكم تشوفوا الطبق تاعي راه واجد صراحه، خرج بنين بزاف وحتى لاصوص نتاعها خرجت عاقده وبنينه ماشي حامضه، خرجت فيها واحد البنه نتاع الحوت ما نحكي لكمش، ورافقتها شويه بشويه فريت وشويه سلطه. هذا هو البنات تاع عشانا نتاع اليوم. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم وتكون عجبتكم الوصفه نتاع اليوم، خفيفه ظريفه وتجي بنينه ويجي الحوت بلا ما نحكي لكم، يجي يعني طايب زبده ولاصوص تاعه ثاني شابه. نتمنى تجربوها بهذه الطريقه ونتمنى تعجبكم وتهلاو في رواحكم البنات. وإلا عجبكم ما تنساوليش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس بيان سور، وحطوا لي كاش كومونتير البنات. نحبكم بزاف وتهلاو في رواحكم.